معليش، اللي كانوا يسوقوا بها تصريحات الناخب الوطني، شاهد الناخب الوطني يقصف صحفي فلان، شاهد الرد فلان. هاو après 5 ans، c'est ça l'échec. Non، نبقاو في تاع اليوم. بعد نروحوا. نبقاو اليوم. بعد نروحوا. نبقاو في المباراة. techniquement، واش الشيء اللي ما مشاش باش نسمع عليه، لانه عليه كي كنا نتبعوا في المباراة عطانا امور تقنية مفيدة جدا. نعم، اليوم اولا المنتخب الوطني لعب بطريقة فوضويه. من في الشوط الاول ربما كان فيه بعض الامور اللي كانت واضحه، لكن في الشوط الثاني فوضى عارمة فوق ارضية الميدان. دخل محرز، كاين اللي ما دخلش، absence totale. ادم الوناس، كما قال لك علي بن شيخ، c'était le meilleur، le premier créateur du danger. تروح تخرجوا après 60 minutes. ملي خرج ادم وناس وحنا نص ساعة وحنا نلعبوا les ballons dégagés، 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 dégagés avec des joueurs. رحم والديك. والمنتخب الموريتاني، على حسب تصريحات الناخب الموريتاني، قال لك حنا كنا نستناو باش تشوف باللي الناس، حنا كتاب مفتوح، الناس كاع تعرفنا. قال لك حنا كنا نستناو بن طالب يبدا من البدايه، لكن لعب ب deux milieux axiaux. قال لك هنا on a décidé de faire monter ال bloc باش نبلوكيهم ونخليهم يلعبوا على les côtés، ومن بعد يلعبوا les centres avec une défense اللي عندنا حنا طوال، وال gardien نقعدوا غير. يعني كانت مفتوحة الامور. كان باين. مكشوفه. باين باين. خليني نولي لك بعد قليل. علي بن شيخ، صراحة نسالك هذا السؤال انت، لانك انت اقدم من اللاعبين هذو. لعبت سنوات ملي كنت cadet في سنوات الستينات، لعبت سنوات السبعينات، لعبت الستينات. كي كنت cadet، بديت ال football انت في 70 كي كنت cadet. 69، 70. ديك النهار قال عمر بدروني، قال لك كان cadet 69 كي لعب احنا مع باستيا. قلنا ولا لعب بن شيخ، قال كان cadet. لا لا لا. كنت minime. 60، 71، مولوديا Club Africain، finale Coupe du Maghreb في 20 اوت، كنت ramasseur des balles. الله يبارك. المهم انا كنت نرفد. سؤالي يتعلق بامر اخر، مش هذا هو السؤال. انك لعبت في السبعينات، لعبت في الثمانينات، لعبت كره القدم، لعبت في المستوى العالي، لعبت في كاس افريقيا شويه. معليش، انا نقول لك بلي لعبت، معليش. هل شاهدت مدرب لي يخفي المباريات الودية على شاشة التلفزيون؟ انا صراحة فرحت، قلت بالك هذاك شنو مخبينا، وقلتها في البلاطو هنا، قلت بالك، قالها حتى حسن ناظف، قال بالك هو مخبي كاش خطه باش يشوفوها. اليوم ما شفناش خطه يعني اللي تخبيها باش وسائل الاعلام ما تشاهد لا مباراة الطوغو لا مباراة بوروندي. ومن بعد في المباراة الاولى لا شيء، المباراة الثانية لا شيء، المباراة الثالثة من لا شيء لهيه. واش هذه العقلية تاع تخبي المباريات الودية ما نشاهدوهمش باش نخبي الخطه؟ ما كان حتى منتخب خبى الخطة تاعو في المباريات الودية باش نشاهدوا هذا الاداء الهزيل اليوم. هذه اللي ما فهمتهاش. هي رضوان. نعم. كاين ما كاع الخطات، tous les systèmes واضحين في العالم، واضحين كي السمش. انت le système هو شنو؟ هما الناس شغل الحرب، كل واحد يدير الاخر تاعو، بصح اللي شكون اللي حيلي واللي قافز واللي volontaire يتغلب على الامر. هذا هو. انت روح سقسي اللي يبيع الدخان، قول له كيفاش تلعب سيتي، يقول لك كيفاش تلعب سيتي. يعرفوها كاع كلام. روح l'équipe de France ولا البارسا، ريال، يقول لهم كيفاش يلعبوا، يخبيو. جوجل برك. ما كاش منها اللي تخبي، ما كاش منها. وشنو لحقنا وقت الغيطه، خلاص غرقت غيبت، ويهضروا على ال football على هذيك اللي رحنا فيها. واش عليه؟ انني قلت لك ما كاش من هذه واحد يخبي على système de jeu، manière de jouer. احنا ما عندناش un fond de jeu et depuis des années ما عندناش. وحنا نقولوا فيها، احنا نقولوا عيينا، قلناها قلناها قلنا الجزائر ولات بلاد المعجزات، قروب الساعة لحقت. الناس اللي عاشوا في كره القدم يمدوا رايهم، يخلصوا ناس باش يكونطريو هادو. يا اخي يا اخي يا اخي، قوم يا اخي، قوم يا اخي. J'ai pas de respect pour ces gens-là. انا نقول لك حاجه، انا دوكا نتكلموا بالون، خلينا، parce que ما نحبش نتيري على l'ambulance. انا والله حلفت بلي ما نتكلمش على ما نتكلمش وما نتكلمش عليه. نتكلم انايا الناس اللي maintenant والناس اللي من اللور، الناس اللي يحبوا يرجعوا l'Algérie، يرجعوا الصغير par rapport à l'équipe nationale. Le citoyen حبوا يرجعوا والو على جال l'équipe nationale. Mais bon، ربي الحمد لله كاين اللي يحكم بالحق، يجي وقت كل شيء تنكشف. انا نتكلم معاك شوية بالون، نوليو ل 19 اللي دينا Coupe d'Afrique. Au bout de 8 mois، staff جا 8 mois، خدم 8 mois، دا Coupe d'Afrique. صح، 8 شهور، 8 شهور. داو Coupe d'Afrique. باش عليه مليحه. من تما. 4 سنين ونص. وحنا نلعبوا pratiquement، لا لا، حتى ال 21 نحبسوا في ال Coupe d'Afrique الاخرى و Coupe du monde l'été. الكاميرون. وحنا نلعبوا pratiquement la même manière. 14 joueurs، 15 joueurs يدوروا. Alors عندك انت le nombre راهو باين، وهذه équipe nationale تنجم تزيد تعيط مين تحب. On a été éliminé d'une manière راكم تعرفوها، Coupe du monde et Coupe d'Afrique، 45 jours، 45 jours بيناتهم. وكنت انت طالب بال résultat technique، لا، كنت طالب le rapport technique. le rapport ما كاش. ما كاش. عندك ما عندكش les fédérations. شكون يهضر؟ ما كاش، ما قال كاش. rapport علاش les échecs؟ هذاك الوقت كانوا يتكلموا على الوضعيه، قلت تكلمت انت على، قال لك علي لازم ال rapport تاع الوضعية تاع 45 jours، Coupe du monde، Coupe d'Afrique، انا سمعتها صح. ما كاش، ما يهضر، حنا نتكلموا كانوا يتكلموا على كي يقول لك عاود الماتش، تعاود الماتش. هذا قاعد. المسلسل هذاك. parce que ما كانوش تاع الصح اللي يقولوا stop هاد المهزله. واش عليه éliminés Coupe d'Afrique، Coupe du monde؟ استغفر الله يا ربي، قبل ما نلحقوا Coupe d'Afrique، Coupe du monde، قلت لك c'est pratiquement يجوزوا 14 و 15 joueurs. تقريبا تاع. وهي رايحه، هي رايحه، وهي رايحه، حتى لحقنا ال 21. لل 21 تخرج غانا بصفة كو شفتو مع deux équipes. كارثه. كارثه. سيراليون. Coupe du monde، Coupe d'Afrique. ومن بعد خرجوا لنا فيلم تاع جحا، خرجوه لنا بلعوا وكلوه للناس، وكاين اللي بلعوا كي البوري بلعوا. في هاد la période هادي تاع 21 éliminés، كيفاه aucune réaction de soi-disant؟ ما كانتش fédération، انا ما تكزيستيش، mais كاين autorité، كاين الناس اللي يقول la fédération واش هذا؟ نسجعوا الفشل ولا نسجعوا اللي يخدم؟ لا لا، ديسيداو يقعدوا. واش عليه؟ انا فهموني انا، surtout تاع رضوان وميدو، ورا هذاك ال joueur اللي هو يلعب في السعوديه، اللي كان في ال CRB avant-centre، بنزيما، بنزيما. عريبي. بنزيما، ها ونحييه احنا، joueur خاطئ. وراه وليد الخضر. بشير بلومي. وراه محيوز. محيوس، صح. وراه لا. l'arrière. نتكلم على اللي جازوا على المنتخب. لا، وراه l'arrière droit. لوريس. اه. ليريس. لوريس. مزياني l'attaquant. زفان. قلت كنت نقول لكم انا كاين اللي يسقيو لهم l'équipe nationale، ممكن statut international، d'autres يركب في هاد l'arrêt، prochain arrêt يحبط، صح ولا لا؟ prochain arrêt يحبط يا اخي، صح؟ قول يا prochain arrêt يحبط. Ça veut dire quoi؟ On faisait appel à ces joueurs alors sachant très bien, à part وليد الخضر اللي c'est un jeune نتمناو له النجاح، mais الاخرين quand même كبار شويه. ما نسقيو هكذاك، c'est juste pour faire plaisir à X Y. صح. ها. صح. هذيك la période هذه، علاه ما كناش نشوفوا par exemple، je dis هكذا n'importe quoi، واحد كيما نقولوا بالعيد، mais je donne un exemple، العيد ولا بوداوي، depuis شحال؟ 19 سقاولو. هذوك les matchs amicaux يلعبوا، هذا يلعب، هذا يلعب، يبداو يتروداو. C'est comme ça que les jeunes ينتيغريو ويجيبوا روحهم، يبروغريس. ما كان c'est les mêmes qui يدوروا، les mêmes، ils sont usés. تعرفوا كيفاش يقولوا بالعربيه؟ خلاص، وصلوا الى درجه الاشباع. خلاص. خلاص، usés، usés، c'est terminé. هادوما كاع يتيك هادوما. نولي لك عليه، معليش. نزيد كلمة هذه ونحبط ونحبس هنايا. Pendant كاع les années هذا يا اخي، une équipe ça se prépare sur un fond de jeu. Une équipe اللي ما عندهاش un fond de jeu، يا ودي موريتانيا ما عندها fond de jeu تاعها، تهاجمك، تبلوكي لك باش ما تروحش على les côtés، تسونتري، تلعبوا من اللور خاطرش طوال، عندهم قاعده. قاعدة. انا كي شفت البارح ال Cap-Vert يلعبوا، خلاص عرفت بلي on est les derniers de la classe. الناس ما تخدمش، ماشي هذيك nationale بركا، كل tout le monde، personne ne fait attention. في ال sport لهذه البلاد هذه. Cap-Vert كاش يلعبوا كره القدم في القمه. La Guinée quoi واسمها هذيك Guinée اللي ربحت Équatoriale. اربعة هذيك. غينيا استوائيه. الناس progresser، كيف تبروغريسي؟ Parce que الناس une fédération qui se respecte، elle se projette، elle عندها un objectif. L'objectif واش؟ Commençons par faire le diagnostic. وعلاش رانا كارثة ومن الضحكة يضحكوا علينا؟ Fait son diagnostic. Après le diagnostic، كي ديروا مع les experts تاع ال football، ماشي اللي يضرب الجواق ولا يضرب مانيش عارف انا واش، يديروه مع الناس تاع كره القدم. يا اخي هكذا يجتمعوا، قال علاش رانا مرض؟ دوك واحد مريض يروح يشوف الخباز؟ يروح يشوف الطبيب. يروح يشوف الطبيب. ما تمشي تروح انت او ضربته شوية ساعه، يروح يشوف، يجي يشوفني انا، وين راح نفهم فيها في الطب انا؟ C'est profond هذه، انا ما نتكلمش على C'est très profond. نبقاو في مباراة اليوم امين، وايضا عرفات مزور. انا ما نعرفش مدرب ما يحبش يربح المباراه. اليوم كنت تقولوا كاين اجماع على ان ادم وناس كان احسن لاعب في ارضية الميدان، تم اخراجه من المنصب اللي كان احسن لاعب par rapport les joueurs الاخرين. Oui. ما خرجش، نقولوها بصراحه. والناس ما كانش au top. ما قلتلكش كان ميسي. Lui qui a créé. انا حبيت نقول ما كملت السؤال. لا لا. Par rapport. ماشي هذا هو الموضوع، ماشي هذا هو. هو. ندخلوا في نقاش عقيم. خليني نطرح السؤال باش تفهمني. ما قلتلكش meilleur joueur احسن، لو كان هو meilleur joueur وجاب لنا الماتش. انا نقول لك المدرب، اللاعب هذا غير له المنصب ومن بعد خرجوا، دخل محرز اللي كان خارج الاطار مرة اخرى. حبيت نفهم كيفاه مدرب، ما كانش مدرب ما يحبش يربح الماتش. علاه اليوم دار كامل les cartes تاعو، حتى دخول قيطون غير مفهوم. علاش خسرنا المباراة بالطريقة هذه؟ لماذا؟ هل المدرب كان حاب يخسر؟ هل اللاعبين كانوا حابين يخسروا؟ انا نشوفوا فيهم abattus بعد نهاية المباراه. ما الذي حدث في هذه المواجهه؟